خايف من القطة ده اهي الصغننة ده اهي. تعالى ما تخافش. طب اطلع هنا يلا. اهي اهي بص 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 بتلعب ازاي والجميلة. تعالى تعالى هنا تعالى هنا ما بتعملش حاجة وجميلة اهي. بص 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 يا خرابي بتاكل فين؟ ابيض دي جعانة ولا ايه؟ جعانة. انت جعانة. تعضك. بس كده عملتي ايه؟ دخلناها جوه جابوها يا جدو عملتي ايه؟ بتعمل ايه؟ عملتي بص بص مشيت ولا مش عملتي ايه؟ يا جدو عملتي ايه؟ دي بتعملي حاجة. ناصر مرعوب من القطة. يا خرابي ده القطة متعصبة. انا بس مش طايقة حد يجي هنا. تعالى يا ناصر ما تخافش يا ناصر. لا متعملش حاجة ده نونو. هي مشيت ولا انا بحب. دور على بصوا يا نهار ابيض كده تقع. تعال تعالي يا كوكي. تعالي يا كوكي. تعالي. بترجع. هي ايه هي عندي ايه؟ تعالي. النصر كان في حاجة غريبة. هتروح على رجله. بصي هي عايزة تروح لرجلي الناصر. هي مش عارفة معجبة بالمفرش. هتقعي. روح كلنا رجلها تاني عارفه ان دي عاليه قوي. تعالي يا بس رايحة فين دي؟ خيالها. تعالي يا ناصر. بهدلتني يا ناصر. طلع فوقي فوق رقبتي. خايف منها. بص بتلعب مع خيالها. يا ناصر انزل يا ناصر. اوعى القطة هتقع. القطة هتقع من حقها. اوعى. احسن القطه دي بتعضك. يا عم تعالى هنا يا عم. تعالى هنا يا عم. لا تعديني. طب تعالى انزل اتفرج عليها من تحت. انت طالع فين؟ انت خايفة من القطة يا حلوة؟ هتعفتك. هي حلوة. لا متموتهاش. هي صغيرة. خلاص حكمي. لا لا لما روح العب معاها يلا تعالى. حط لها صبعك كده هو من بعيد لبعيد كده تلعب معاها. اعمل لها كده هو من بعيد كده تلعب معاها. أول مرة ناصر يخاف من حاجة. هناك برضه بقى يخاف من الدكتور. موت. حاجة تقول إيه؟ أدا يا تمر. اهو بصوا. لا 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 نونو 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 نونو. يا نهار
نهار ابيض. نوسي كيوت قوي. سيبك مني انا، المهم عامل انت ايه مع مسؤوليتك؟ انا نفسي انا اصور لكم منظر ناصر بس مش هينفع. انت بقى كله بتكلمني نفسي كده ليه؟ انا عارف ان في حوارات بينكم رايحه جايه يا عم كده. انزل يا عم. ناصر اهو ناصر خايف. أقولك حاجة. اختك صباح. نعم اختك صباح يا عم، حد بيتكلم عليها ولا حاجه ولا في اي مخطوبه؟ تعالى يا ناصر. مخطوبه؟ ماشي. بعد اخوك جمال قال لي بقى فكره انا تعالى بص اهي. بص ما بتخوفش نونو، مش هتعمل لك حاجه. بص اهي نونو بتاع. تعدلي في إيدي. لا مش هتعضك خالص. تعالى بس جرب. تعالى جرب اهي. طب اديها سكر. لا من روح اديها سكر. لا. انت ازاي خايف من دي؟ ما بتخافش من الكبار. خلاص خلاص كده مش شغاله دي، سبتها لك. طب تعالى بس اقول. والله ما بخاف من القطط الكبيره. بقول لك ايه، هو مين الواد اللي كان واقف معاك ده؟ شيلها. تعالي يا كوكي. كوكي معاك في الكومباوند اترفض. بتدور عليها يا ايه. تعالي ابنك اهو، بنتك اهو. طب بقول لك ايه، انا عايز اشوفك ضروري. تمام. صغيرة. يا عيني. يا عيني كده دماغي ضرب. شكلها حلو. بجد. اخيرا ناصر اتجرأ شويه. تعالى بس اقول. تعالى بوسها يلا. بوسها يا ناصر. طب بوسها يلا، انا بوستها، بوسها انت راغب. بوسها. تعالى بوسها بوسها انت راغب. يلا. بوسها هيك. صغيرة. اه ازاي بتاكل؟ تاكل ايه؟ لا لا اتكل على الله، اتكل على الله، مفيش. ان شاء الله ب 30 متر معسل لحد دلوقتي. خايف عليا ولا خايف عليا؟ لا هي نونو. باكل. يا ناصر نونو ده نونو. هي نونو ما بتشربش اللبن ده لسه. حطه في المطبخ يعني. أنا أشرب. دي الكوكي. انت لا انت لا. أنا أشرب. خليها تشوفها يا ما عمال تدور عليها. اهي مامتها. اهي خلاص. بص مش خايف من كوكي، خايف من الصغير. ده سكر يا ناس. انت خايفه منه عشان عايز تضربه بايدها. بصي ما تخافش بتلعب معاك. تعالى بس قرب لها كده. شافتها وسابتها ومشيت. يلا يا ناصر تعالى العب معاها. ناصر يلا كيوت قوي. طب مش عاوز حاجه تانية يا اخويا؟ انت مش محتاجه حاجه؟ انا هنا مش محتاجه حاجه، بس بصراحه في البلد ببقى محتاجه حد تاني. ما تخليني هنا. العوكل أمها. العوكل امها. كلمها طيب، هي بتبص لك عايزه تلعب معاك. العوكل أمها. طب كلم القطه عشان هي بتبص لك عايزه تلعب معاك. العوكل أمها. شكلك كده هتفضلي هنا على طول. يا نهار ابيض على القطه الجميله يا ناس. خلاص روح انت. يلا يا ناصر. يا آية. يا آية. امم كوكا عايز تمشي على الأرض.